un hommage aux harkis. Donc je vais retirer cette plaque. Vous avez rendu hommage. C'est justement parce que je suis convaincu que cette page de notre histoire vaut mieux qu'un hommage un jour chaque année qui lui est réservé. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في أحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم حفل تكريمي بحضور الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون والحركيين الجزائريين والعائلة ديالهم. فخلال حرب الجزائر، حرب تحرير الجزائر من المستعمر الفرنسي، فقد انقسم الجزائريون إلى قسمين: الجزائري الذي يحارب من أجل بلده، والجزائري الذي يحارب مع فرنسا ضد بلده. هؤلاء الناس كنسميوهم الحركي أو الحركيين. إذن فهاد الحركيين هادو من طبيعة الحال من انقبضت الجزائر الاستقلال ديالها في 1962 فهم دخلوا لفرنسا لأنهم عملاء كما سماهم بوتفليقة وكما كيسميهم الكل، فهم عملاء لأنهم مشاو مع المستعمر ضد البلد ديالهم. هنا بغيت غير نفتح القوس قبل ما نكمل وقبل ما نتكلموا على الحفل التكريمي اللي حضروا فيه هاد الناس هادو، وشنو قال إيمانويل ماكرون وشنو هو الهدف من هادشي كامل. نفتح القوس باش نقول بأنه إلا باقين تتذكروا الهواري بومدين رحمه الله اشنو قال بأنه المغاربة ما ساعدوناش، وهذا الشيء هذا تاريخيا فهو غلط. كنعرفوا بأن الشعب المغربي فهو ساعد الشعب الجزائري، وهذه بشهادات ناس اللي هما باقين أحياء وبشهادات تاريخية بالوثائق وكل شيء. يعني أن الجيش المغربي كافح وناضل وساعد، ولكن هنا كنشوفوا داخل الجزائر نفسها، داخل الشعب الجزائري نفسه كاينين جزائريين اللي هما ضد البلد ديالهم. إذن فهنا ولو أن الشعب المغربي ما يساعدش ما خصوش يتلام، اللي خصو يتلام وهم الحركيين، هم العملاء اللي خانوا البلد ديالهم. يعني هذا منطقيا بلا ما غادي نخوضوا في الأوامر الأخرى اللي هي واش خصنا نلوموا هاد الحركيين، واش عندهم الحق واش ما عندهمش الحق، كيفاش كانوا عايشين وعلاش انضموا إلى فرنسا، وعدة أسئلة أخرى اللي الإجابة ديالها كتكون مختلفة يعني من واحد لواحد. إذن فهذا أمر مهم اللي هو بغيت نشير ليه، يعني القضية ديال الهواري بومدين. إذن فاليوم في قصر الإليزي بفرنسا إيمانويل ماكرون لقى واحد الخطاب مطول على يعني في حضرة الحركيين والعائلة ديالهم، وقال بأنه جا الوقت باش نردوا لهم الاعتبار، لأنهم الآباء ديالهم من طبيعة الحال يعني كاين اللي مازال حي كاين اللي توفى، راهم يعني اشتغلوا مع فرنسا وضحاو بحياتهم من أجل ماما فرنسا، ضحاو بخوتهم الجزائريين لأنهم حاربوا ضدهم لصالح فرنسا. إذن فهاد الشيء كامل اللي داروا التضحية كاملة فهي كيخص فرنسا تعوض لهم هاد الشيء، ولكن فرنسا ما عوضاتش هاد الناس هادو، ما عوضاتهمش. لذلك فهاد الحركيين كانوا مقلقين شويه على فرنسا، ولكن الآن جا الدور ديال ماكرون. إذن علاش جا في هاد الوقيته هادي بالذات؟ يعني هو غيقوم حقيقة غادي يرجع لهم الاعتبار ولو أنه جاء متأخرا، ولكن كل حاجة راهي مدروسة، هذه راها السياسة. لأن ماكرون دابا يعني خاصو يتقدم للانتخابات المقبلة، إذن فهو كيقلب على شكون غادي يفيزي، شكون هما هاد الناس اللي خصو يعني يجرهم لعنده باش تكون عنده واحد الأغلبية. إذن فكر ولقى بأن الحركي هو اللي خصو ياتيريه في هذه الانتخابات هذه. اذا باش غياتيريهم غادي ندير لهم واحد ديسكور، غنقول لهم راكم قاتلتوا جاهدتوا، حنا غادي نعاونوكم وغندعموكم وغندير لكم، وفرنسا ما غتخلاش عليكم ولو انها يعني تعطلات وتاخرات في انها تجازيكم على الاعمال اللي قمتوا بها، واللي هي اعمال اللي هي يعني ماشي سهله. ماشي اي واحد سهل انه يخون البلد ديالو ويخون الاخوه ديالو اللي عاش معاهم ويخون البلد اللي تربى فيه الى اخره لصالح ناس اخرين. هادشي هذا ماشي سهل. غادي نشوفوا بعض ما جاء في الخطاب ديال ايمانويل ماكرون. اذا
قال إن هذه المأساة هي صفحة من تاريخنا، وهو تاريخ مؤلم وكبير وتاريخ شرف بالنسبة للحركيين، ومسألة وفاء بالنسبة لفرنسا والفرنسيين. إذن قال كذلك أقول للمقاتلين لكم امتناننا، لن ننسى، أطلب الصفحة، لن ننسى شرف الحركيين، يجب أن يحفر في الذاكرة الوطنية. كما قال أيضا لقد ضحوا بدمائهم من أجل فرنسا، وقد جازفوا بحياتهم وعائلاتهم من أجلها. وفي آخر كلامه قال إن فرنسا استدركت موقفها وأدركت الجمهورية آلام الحرك واعترفت بتضحياتهم. كان هذا هو الكلام ديال إيمانويل ماكرون. الخطاب هو طويل وما يخفاكمش، راه كيف قلت لكم المرحله ديال الانتخابات، اذا فهو خدام كيجهز في هذا الحركي اللي هما واحد العدد اللي هو كبير. اذا فهاد الناس هادو غيكونوا الى جانبه في الفتره ديال الانتخابات. هذا الشيء هذا لا محاله، خصوصا انه قد أعد بعض المؤرخون الفرنسيون بالتنسيق مع جمعيات أعدوا واحد تقرير فيه 188 صفحة اللي كيتكلم على الوضع ديال الحركي منذ 1962 فاش دخلوا لفرنسا، يعني منذ ذلك الوقت إلى هذا الحين. ثم قام كذلك بإنشاء واحد صندوق للتضامن. هذا الصندوق هذا هو اللي يدعم الحركيين إلى بغاو يعملوا شي مشروع، إلى شي واحد عنده شي مشاكل، يعني مشاكل اللي هي مادية إلى آخره. فهذا الصندوق هذا غادي يدعم هاد الحركيين هادو، وبه غادي يقدروا أنهم يحلوا المشاكل المادية ديالهم. إذن فاحنا كنشوفوا بأن الأمور اليوم هي أمور حسابات، حتى حاجة ما خصوصا في المجال السياسي ما كايناش شي حاجة كتجي لله في سبيل الله. إذن فاحنا غنديروا صندوق ديال التضامن وغادي نعاونوا الحركيين، ولكن الحركيين راهم غادي ينتخبوا على إيمانويل ماكرون. هذا الشيء هذا راه لا لبس فيه. إذن فاليوم بالنسبة للشعب الجزائري فهذه ضربة قاضية أنه كيشوف اليوم فرنسا تحتفي وتكرم الحركيين. وكذلك من أكثر من هذا فماكرون كيدير واحد قانون خاص بتعويض هاد الحركيين هادو، واللي غادي يكون قبل نهاية السنة. إذن فبالنسبة للجزائر كما قلت هي ضربة قاضية. إذن فالجزائر ما يمكن لهاش تفتح فمها يعني أمام فرنسا، حتى أنه شفنا مؤخرا هذاك حركة الماك والاحتجاجات اللي عملتها بمدينة باريس بفرنسا. فهنا الجزائر لم تحرك ساكنا. لو كان هذا الأمر هذا بالنسبة للمغرب فدائما كتهاجم المغرب بواحد الطريقة اللي هي همجية. ولكن بالنسبة لفرنسا أو بالنسبة لإسبانيا اللي هي حركة الماك دارت تم احتجاجات إلى غير ذلك، فهادو ما كتكلمش معهم نهائيا، ما تجرأش أنها تقول لك نقطع معهم العلاقات، ما تجرأش حتى أنها توجه لهم واحد الكلام كيف كتوجهوا للمغرب. يعني الإعلام ديالها ما كيتكلمش نهائيا، باش تعرفوا بأن كابرانات العسكر رغم ديك الهوهوة ديالهم النباح، ولكن راه مع فرنسا ومع إسبانيا هادشي هذا راه ما كيسلكهم. فقط المغرب لأنه تنعرفوا العقدة يعني تجاه المغرب راها باينة واضحة بلا ما غادي نزيدو نطولوا في الكلام. إذن فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى أنكم تدعموه. هنا للإشارة فقط، فبالنسبة للمدينة الإثيوبية اللي تكلمت عليها في الفيديو السابق واللي غيكون فيها واحد المعمل إلى آخره بشراكة بين المغرب وإثيوبيا، فالمدينة اسمها دير داوا ماشي دير دارا. ولا دونك هذا كان يعني نعتبروها زلة لسان أو خطأ، يعني نعتبروها كما اعتبرناها، فالخطأ وارد وزلة اللسان كذلك واردة، لأنه بعض الأحيان كتبغي تقول واحد الكلمة وكتخرج لك كلمة أخرى حتى غتقول لي المونتاج، ففي المونتاج بعض الأحيان راه كدوز شي حاجة ما كردوش ليها البال. إذن فوالا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، مبقى ليا إلا نقول لكم السلام عليكم.